وهو الذي يقبل التوبة عن عباده وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. يا شيخ أنا جالس معك ما صليت العشاء. ويعفو عن السيئات. جالس معك على جنابه. ويعفو عن السيئات. نكسى الحشيش في جيبي. ويعفو عن السيئات. زنا. ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. لواط. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.